عارف يا علي، انا بحب اختار لتيه هدومها قوي، وبحب اعمل معاك كده برضه، بحب اختار لك هدومك. انت والله حبيبتي، انا مش عارف من غيرك هعمل ايه. ايه رايك؟ انت لحقت؟ اه تحفه، طلع حلو قوي. حلو صح؟ ماشي جميل زي الفل، حلو. يلا بينا. هو ايه ده؟ ايه؟ هو واحده بس؟ هتاخد حاجه واحده؟ ايوه خلاص، ما عجبني، يلا عشان الوقت. ما تجيب حاجه تانية. حاجه زي ايه يعني؟ ما هو حلو اهو. مينز كلاب عامل قطعه والتاني عليها خصم 60%. ما حلو اهو. هم اول ناس عملوا اوفرز، يعني